المهم البنات، دابا حنا جينا وارتاحينا شوية وبدلنا حوايجاتنا. دابا غادي نخرجوا نتسخروا باش نديروا ان شاء الله ال goûter، وهانتوما معنا. وهنايا البنات صافي مشينا عند الخضار. الصراحة بدينا كنكتشفوا هذه المدينه، الصراحة الناس الله يعمر لهم الدار، زوينين بزاف. المهم هنايا كنتقداو باش نديرو الغديوه ديالنا، حيت كنا يلاه وصلنا وما بغيناش نخرجوا ناكلوا على برا حيت ما كناش عارفين شي بلاصة هنايا. المهم هنا فاديه كتقدا البطاطا، شوية ديال الخيار فوق la salade، شوية ديال الخيزو. المهم الخضيره كاملة بزاف. هنا هو الحي اللي خدينا فيه، الصراحة زوين بزاف، واحد ال vue واعرة كطلي عليها واعرة. انا غنصور لكم هذا الصباح. وهنايا صافي خدينا الخبز وخدينا كلشي وراجعين للدار. المهم البنات هنا فاديه يلاه كنقد لها، انا كنقد لها البريده ديالها باش نديرها في البلاك. المهم البنات يلاه فقدت دابا شوية من النعاس. دابا ماما راه خليتها هي اختي كطيب الغدا. دابا غنوض غنضربها بواحد التدويشه باش نوقد راسي، وغادي نصايب شعري ان شاء الله. غادي نمشيو نهبطوا للبحر، غادي نعوموا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما عرف انا واش غادي نعوم ولا لا، على حسب العملية باقا ما متاكداش. ومن بعد ان شاء الله غادي ندخلوا نجيو للدار ان شاء الله، عاوتاني ندوشو في العشية ان شاء الله الرحمن الرحيم بالليل. المهم بالليل ان شاء الله ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما ديوش عليا الناس باقا دايخه. غادي نخرجوا ان شاء الله، غادي نسهروا بالليل ان شاء الله الرحمن الرحيم. بقاو معنا ما تزابيوش. شوفوا البنات على vue كنطلعوا عليه، الصراحة vue واعر، وزقزقه العصافير شي صراحة واعر. غنمشيو نشوفوا ماما، غنمشيو نشوفوا ماما شنو كدير. ماما كطيب الغدا، ها هي ماما هنايا كطيب الغدا، بدات دويميله، ها هي الدجاج مقلي ولا الفريت. هذا ما كان. انا داخله، انا البنات غادا ندوش باش نوقدوها. هانتوما البنات هذه هي الغديوه ديالنا، هذه salade marocaine، بصيله، شوية ديال الفليفله، فكوز، شوية ديال الخيار، مطيشه. وهنايا les frites اللي كنشاطو لهنايا حيت ما لقيناش طباصل الصراحة كبار. فديال الله دوشات هنايا مناضه خبيز وصافي. هبطي هانتوما البنات، ها هي فاديه، ها هي عاد دوشات. المهم خفافينا حدا هذا المنظر الجميل. ايوا البنات دابا دوشنا، ان شاء الله عرفتي شحال الساعة البنات؟ دابا راه 5:30، يلاه غنتغداو ان شاء الله الرحمن الرحيم. ضربنا التدويشه، ملي غادي نسيرو غادي نهبطوا للبحر ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا دخلت للدوش والبنات دخلوا كيصايبوا ماريو، خليتهم كيطويو الحوايج يصايبوا، وماما خليناها كطيب لنا الغدا وجابت لنا العصير ودارت لنا شليضات ها هما، وجابت لنا الخبز. يلا دوقي مريقه نشوف. ايوا حنا ندوقوا المريقه. بسم الله. طاطا هي اللي دارت لنا هاد الفلفله هادي، حنا كنحماقوا. دارت جوج، ها وحده هنا وحده هنا. المهم البنات بعد ما تغدينا وسالينا نط كنشف شعري، ما بغيتش نخرج فيه الزكريت لا نمرض ولا شي حاجة. المهم بعد العملية، بعد العذاب، بعد الحريق، بعد التماره بزاف، الحمد لله الله يجعلنا مغفرة الذنوب. قلت علاش لا ما نخرج نحيد الطاقة السلبية وندير الطاقة الايجابية ان شاء الله، وغنتسارى وغنفوج على راسي. المهم خليكم مع الفيديو، اكيد غينال الاعجاب ديالكم. دابا غنوجدوا راسنا حنا انا واختي، وغادي نهبطوا ان شاء الله للبحر، وغادي نطلعوا عاد نشوفوا ديك الساعة فين غادي نمشيو عاوتاني. المهم البنات انا نشفت شعري، ما صايبتوش، غير نشفتو حيت عارفه باقي غادي نمشي للبحر غادي يبزق ليا، قلت غير نشفو شوية وصافي. هانتوما البنات السخرين ناضت ليا هنا ناري، فين ما نبغي نخرج شي بلاصة كتنوض ليا السخانه. انت انا ديما في الصيف كتنوض ليا السخانه البنات، ماشي مشكل. المهم البنات فكرت واحد الموضوع وبغيت نقولوا لكم، وياكم البنات تيقوا في الصحابات، وياكم تيقوا في الصحابات، راه ما بقاتش الثقة في بنادم قسما بالله. انا بعدا بنادم ولا تيصدمني والله العظيم، لا ولا بنادم كيصدمني وحق الله العظيم. ما تبقاوش تعطيو ثقتكم للبنادم، وما تبقاوش تثقوا في البشر كما كان النوع، يا اصدقاء يا الناس البرانيين. المهم انا من النظر ديالي انا ما تبقاوش تثقوا في البشر. انا تصدمت وحق الله العظيم، لا تصدمت، كنت دايرة الثقة في واحد الشخص وكنت واثقة فيها بواحد الدرجة اللي كبيرة وثقت فيها، ماشي غير انا حتى اختي وداكشي ثقنا فيها بزاف بزاف بزاف، وفي الاخر تصدمنا فيها وحق الله العظيم. المهم الحاجة الوحيدة اللي نقول لكم، ما تعطيوش نيتكم اكثر من الزايد شي وحدين اللي ما كيستاهلوهاش والله. بصراحة ما بقاش الثقة في هذا الوقت، وليت تبغي يعني ديري شي صديقه ولا شي حاجه، ولكن في هذا الوقت ما بقاش مع من في الصراحه. والله من احسن انسان يكتب اسراره وانسان يبقى عايش. هي كاين شي اخوه راه مزيانه، ما كاين شي، كل واحد في الصراحة يعيش وحده، حيت ما بقاش الثقة في هذا الوقت والله. انا بعدا والله العظيم لا بقى مصدومة دابا، حق الله العظيم، للاسف c'est dommage والله العظيم. صدمة البنات، فدية نعسات، تصدمات وهي تنعس صافي، ما لقاتش شي حل من غير انها تنعس. المهم البنات، غنوجدو راسنا وغادي نخرجوا، حيت دابا هذه هي الوقيته ديال الخروج، دابا 6 تقريبا. غادي نخرجوا. شوفوا البنات اللي كتشوفوا داك الجبل راه هو مارتيل تطوان كلها، حيت راه مارتيل قريب من تطوان، تطوان كلها داير بها تبارك الله الجبل. المهم باقا الشمس الصراحه، المهم بغينا ن profiter يو بزاف، غادي نمشيو نضربوا شي تبحيره في الغروب وغادي نرجعوا، ومن بعد نشوفوا شنو غادي نديرو. هاد البلاصة اللي خدينا فيها les petites villas بزاف، ها نتوما فيها des piscines هنايا في الفيلات وهذا. المهم وصافي، دابا غادي نمشيو ونوجدو راسنا، نلبسو، تنعس فادي واحد شوية ونفيقوها وعاد نخرجوا. اذا عجبكم الفيديو وصلتوا حتى هنا، ما تنساوش ديروا لنا les j'aime. هادوك المسمومات، هادوك اللي كيتفرجوا، هي كنضحك معكم، هادوك اللي كيتفرجوا ما كيديروش les j'aime، زعما شنو ما محلكم من الاعراب؟ ديروا j'aime وخلي commentaire وخلوا قلبكم زوين باش تشوفوا الخير القدام. الا ما بغيتوش الخير للناس، راه ربي ما غيبغيهش لكم وربي ما غاديش يعطيه لكم، حيت ربي راه كيعطيه على حساب النيه. وبخصوص داك الموضوع اللي هضرات فيه فادي اختي، بدون تعليق، غادي نقول غير الله يهدي ما خلق، وربي راه كاين، والحمد لله على كل حال. حنا الحمد لله عايشين بخير مزيان مرتاحين، واللي كيبغي لينا الشر واللي كيغدرنا ولا شي حاجه، ان شاء الله يا ربي غادي تخرج فيه عما قريب، عما قريب. المهم ديروا نيتكم وكونوا مع ربي مزيانين، وكونوا حتى مع الناس مزيانين، باش ربي يعطيكم داكشي اللي كتمناوه للناس اللي فيه الخير. المهم كي كتشوفوا الفيلا راه دايرين داك parasol، عطاهم piscine، صراحة vraiment واعر. المهم خليت لكم الراحة تنعاود نرجع لكم. دابا حنا وجدنا راسنا، حنا غادي نخرجوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها الكسيوه اللي لبست ها هي هذه. ايوا حنا غادي نتوكلوا على الله. وهاد السويك هو اللي غادي ندير، نمشي فيه التليفون وبسطامي و la carte ديالي. وهانتوما معانا هيا. غندير معكم اليوم واحد الوصفة جديده. اول حاجة غادي نبدا لكم مقيله، غندير فيها زويته، نخليها تسخن فيها مزيان، ونزيد عليها واحد شوية ديال الثومه. هنا عندي déjà الروز كيطيب، ثلاثة ديال الثومه ودرت الزويته، وغادي نزيد عليهم الدجاج. هنا البنات عندي الدجاج كمية لا باس بها. البنات الوقيته اللي ما كيكونش عندي انا الوقت باش ندير الشرموله للدجاج ونخليه واحد الساعة ولا ساعتين ونخليه يبات فيه، شنو كندير؟ مثلا بغيت نطيب الروز بهاد الوصفة هادي، ديت la moutarde، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره، شوية ديال المليحه، وشوية ديال البزار، وصافي غادي نخلط. و déjà ها هي الثومه راه طيب معاه، وغنخلط مزيان هاد الدجاج هذا وشوية ديال التحميره، وغادي غيطيب داك الزبيته وداكشي، ونيت داكشي غيبقى ليا باش نشحر البصيله ونشحر الروز ديالي. غادي نخليه يتقلى مزيان ونغطيه وعاد نعاود نرجع ليه. المهم البنات هنا غنشوفوا البصيله، انا راه كنحرق البصيله، كنعطيها داك ال couleur اللي كيكون ماشي معسل وانما واحد اللون بحال اللي محروقة، باش اللي ما تياكلش البصله ولا شي حاجة محروقة يقدر ياكلها. ها نتوما déjà ديك الزويته اللي طابت فيها ولا كان طاب فيها الدجاج، طيبت فيها بصيله، وهي نيت غنحيد هادشي كامل وغادي نزيد عليه الروز باش حتى هو ياخذ داك اللي ديما اللي طابت فيها البصيله وطلق فيها الدجاج. المهم واحد شوية وغنحيدها. هانتوما البنات ها هي الوصفة ديالنا، vraiment كتجي زوينة زوينة بزاف. هنا الروز درت شوية البصيله ودرت الدجاج ديالي كيعطي واحد اللوين حتى هو زوين، ودرت فوقو حكيت فوق البيض. عندكم le choix ال fromage اي حاجة بدعو في الضياف، vraiment كتجي زوينة زوينة بزاف. وصافي بالصحة والراحة.